ملقا بلا غسل تقلب جسمه أيدي الخيول، والشمس تصهره ولكن كان في ظل ظليل، والحور تدعوه إلينا يا ابن فاطمة البتولي، هذه الجنان تزينت للقاك، هذه الجنان تزينت للقاك يا صبط رسولي، ها قد تجلى الله كي يجزيك بالحظ الجزيل، إنا لنغبط منزلا شرفته عند النزول، إنا لنغبط منزلا شرفته عند النزول، يا كربلاء ما أنت إلا بقعة المجد الأثيل، ما أنت إلا جنة الفردوس أو بيت الخليل، قامت قواعده بكل مبجل. القلوب مشتاقة لزيارة الحسين، آه آه يا كربلاء ما أنت إلا بقعة المجد الأثيلي، ما أنت إلا جنة الفردوس أو بيت الخليل، قامت قواعده بكل مبجل شهم النبيل، أنت النجاة يا كربلاء، أنت النجاة لمن يزورك من عزيز أو ذليل، كل الفخار نلتي، كل الفخار يا كربلاء من حظك، كل الفخار أرض المدينة روضة، وبغداد بيه. الله يرحمك يا مولى علي بن فائز، يقول أرض المدينة روضة وبغداد بيه، ولا بلد نزلوها إلا وأراض، لكن وانتي عليهم فيستي بالجثة، وانتي عليهم فيستي بجسم انتظام، طوبى إليك من تربة يا الساطعة،
ويوم القيامة الجنة مكتوبة إل. اللهم اجعلنا من زوار أبي عبد الله، اللهم ارزقنا زيارة الحسين. طوبى إليك من تربى يلصاطع يوم القيامة الجنة مكتوبة أبدا فلا يتحاسب اللي يندفن. ليش إكرام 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 للي تعفرت في تربتك خدين وزيارتك قال النبي سبعين حجت ما تنقطع زوارك منهم مقيم وشا يرجو الشفاعة من غريب ظل دم ساء بالهم لا من أتى يوم الحشر يا